السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم شباب؟ رجعت لكم فيديو جديد. بفيديو اليوم راح نحكي كيف تعرف عدد فريمات جهازك للعبة ببجي. تابع معنا الفيديو، إذا كنت جديد ادعمنا ب like وأعطينا ال intro. طبعا شباب كتير ناس عم تسأل، خصوصا جماعة الأجهزة المتوسطة، الأجهزة الاقتصادية، إنه أنا كيف بدي أعرف فريمات جهازي، فريمات جوالي. الناس كتير ما عم تعرف هالشي. انت كنت تعرف هالشي، معلش تقبل هاي المشكلة وفيك تطلع من هذا الفيديو. في ناس كتير ما بتعرف. طبعا يا شباب اللي بعده ما عمل like يعمل like، في دعم كتير بسيط عندي بالقناة، يعني الدعم عم يتحسن بنوب. هلا ما راح كتر عليكم كلام، راح نتوجه لاعدادات الببجي. بعدين راح نتوجه للرسومات الجرافيكية والصوت. مثل ما كنتم شايفين شباب، وين موجود عدد الفريمات؟ هون بتكون موجود الفريمات يا شباب. هلا عندك المنخفضة هي 20 frame، المتوسط هو 30 frame، في عندك العالي بيعطيك 40 frame، بعدين الخيار اللي بعده بيعطيك 60 frame، واخر خيار هو خيار 90 frame. هاي هي فريمات الجهاز شباب باختصار. ولهون يا شباب بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسى تدعمنا ب like وتشترك بالقناة إذا كنت جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.